سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وناشطين ماشطين ضاحكين. ما ناقصكم خير. انا من الميمات ديالي حتى نتوما اكيد على عيني وراسي من فوق. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين الصحيحه. اهم حاجه هي الصحيحه وراحه البال. يا ربي الله يعطيكم صحيحتكم ويطول في عمركم كاملات كاع الامهات، ما كاينش الفرق بيناتكم. وغنقول لكم شكرا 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 على التعليق الزوين اللي خرجتيه في الفيديو اللي فات. كنشكركم وحده وعلى التشجيعات ديالكم. شكرا لكم بزاف. الله يخطيني عليكم، الله يخطيكم عليا حتى نتوما. المهم البنات، تحت طلب عديد من المتتبعات قولي ما درتيها حيت عرفتوا البنات شحال جاني ديال الميساج في الانستغرام والميساجات جاوني في القناه كيقول لي شيماء عافاك ديري لنا جوله في المطبخ، ديري لنا جوله في المطبخ، ديري لنا جوله في المطبخ، ديري لنا جوله في المطبخ. انا غندير لكم لا جوله في المطبخ واخا باقا ما كملتش، ولكن ماشي مشكل ندير لكم جوله في المطبخ ان شاء الله. حتى من هنا لقدام ان شاء الله نغير، نزيد فيه شي حوايج، ماشي غنغير ولكن غنزيد شي حوايج وباغا نغير شي حاجه. المهم حتى تشوفوا الفيديو وقولوا لي رايكم. المهم المطبخ ديالي البنات اللي في الباديه في العروبيه غادي تعرفوا عليه اليوم المتواضع، ونتمنى يعجبكم. ولا كان شي حاجه هكا ما دايرهاش انا مزيانه او ماشي في بلاصتها ولا هذا، اكيد كنتسنى الراي ديالكم. ولا يعجبكم اكيد نتسنى الاعجاب ديالكم بلي لايك. وغنقول لكم غادي ندير واحد الغديوه البنات سهله ماهله طويجين ديال الكفته بالخضر، كيجي زوين ولذيذ. صراحه اول مره غندير هاد الطريقه كنشوفها بزاف عجبتني وقلت علاش لا نديرها اليوم في الغدا. وهانتوما معايا في النهار اللي درتها، هانتوما معايا فيها اليوم ما كاينش الشبيه كاينه غير انا. المهم الحبيبات ديالي نتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساش ديروا لي لايك دابا دابا دابا، واللي ما مشتركاش دابا تشتركي في القناه ديالي. ها هو كاينه ورا كاينه في ديك البلاصه الحمراء، وديري التفعيل ديال الجرس باش يوليو عندك دوك الفيديوهات باش تبقاي ديما توصلي بالجديد ديالي. وكنقول لكم كنحماق عليكم بزاف. يلا بقاو مع الوصفه ديال الغدا ديال اليوم. الناس كيف قلت لكم غندوز دابا نوجد الغدا ديالنا. غادي ندير طاجين بالخضر وبالكفته ديال الدجاجه بنات. انا خديت غير المهم على اين غادي ندوزو دابا. غادي ندير الشرموله اللي غادي ندير في هذا الطاجين. غادي ناخذ الزيت العادي، غندير واحد الكميه ديال الزيت اللي غتكفاني في الطاجين، غير شويه ما نكثرش. وغادا نبدا ندير العطريه ديالي. غندير شويه ديال بابريكا او التحميره، شويه ديال سكينجبير، وغادا ندير الخرقوم، مليحه والبزار. هنا عندي كمون حتى هو غندير شويه، وهنا مليحه باش يجيني. درت العطريه البنات فحال ديال الحوت باش يجيني المذاق بنين وزوين، وتقدري تاكليه بلا خبز. هادشي علاش انا غندير هاد العطريه. واكيد الثومه البنات انا كنحماق على شي حاجه سميتها الثومه في الماكله. غنزيد معاها البنات مطيشه ديال الحك. المهم انا عندي هنا في الكونجيلاتور غادي نزيد واحد شويه. غادا نزيد هنا واحد دويمه ديال الزعفران، وغادا نزيد عصير ديال الحامض البنات. راه قلت لك غناخد شويه ديال ما يكون دافي باش يذوب ليا هذاك المطيشه. فالبنات كناخد دابا الطاجين ديالي غادا ندير فيه هاد لاصوص لي صوص. غندير بحال هكا بطاطا مطيشه بحال هكا. انا غندير بطاطا صغيره، غندير جوج فلفله بصله. المهم كتبقاو تدوروا بحال هكا. وكفته مطيشه. البنات هو الطويجين ديالي، شتو كيفاش كيجي زوين في المنظر واكيد صحي. هذيك لاصوص اللي شربت ليه هزت مع واحد شويه ديال الماء، وغادا نسقي بها هادشي. بلاتي ندير هكا، نسقي بها هاد الخضر هكا من الفوق.
اخر حاجه غنزيد البنات هو الزعتر. ضروري الزعتر كيكون مع الحوت اكيد غنديرو مع هاد الطويجين كيجي حتى هو زوين. وغادي نسدو عليه ونديوه البوطه على نار مهيله حتى يطيب. يا بنات ها هو غدانا وجد كيف كتشوفوا. يلا طفيت عليه صراحه ما كياخدش الوقت دغيا كيوجد نص ساعه بالتوجات ديال الخضره بالتصاويب ديال الطاجين بكل شيء بالطياب بكل شيء. هنايا درت واحد شلاضه ديال هذا الفكوس والخيار. الصراحه الفكوس دابا راه موجود وجديد مذاقو زوين بزاف. استهلكو هكا في الشلايض. انا ما درتش المطيشه حيت هنا كاينه المطيشه وكاينه البصله ما كاينلاش نديرها وصافي. هذا هو غدانا. المهم من يتغدى ونطرف الكوزينه غندير لكم جوله في المطبخ ديالي. غندير لكم دابا جوله في المطبخ ديالي المتواضع. المهم نوعا ما متواضع باش ما يجيونيش انتقادات يقول لي انت عندك المطبخ كامل وكتقول لي متواضع. المهم شويه وشويه على اين البنات. بغيت نشرح لكم قبل ما نوريكم جوله في المطبخ الكوزينه اللي كانت عندي البنات. قبل ما نصوب هذيك الكوزينه اللي كتشوفوا فيها الهيها كان هنا البنات حيط من هنا من هاد البلاصه حتى لهاد البلاصه كان مسدود البنات. وهذيك الكوزينه اللي كتشوفوا فيها كانت هي البيت نعاس ديالي. وكان الباب ديال البيت نعاس من هنا من هاد الحيط هذا اللي حاطه عليه انا دابا صبعي. وكانت عندي هذه هي الكوزينه كانت الدخله ديالها من هنا. كان هذا ليسباس هذا اللي كتشوفوا فيه دابا هذا ما كانش. هاد الدار كامله هاد الجهه ديال بيت النعاس وهاد الصالون اللي فيه انا دابا ما كانش. البنات ديالنا البنات كانت هذا كان هذا الحيط مسدود وكان هنا شريجم وكان كيطلع على الزنقه. المهم كيف كتعرفوا انا ساكنه في العربيه ما ساكناش في المدينه. ما بغيتش نحيد هاد الجليج على قبل هاد المشكل ديال الميديتي وديال الغموضيه والرطوبيه ديال الشتا اللي كتجي. هانتوما البنات غنوريكم هنايا. حنا يلا عاد بدينا هاد البلاصه هادي. وشوفوا الحيط كيفاش ولا زعما راه باقي جديد ما كاملاش حتى عام. شوفوا الحيط كيفاش ولا. داكشي علاش قررنا بلا ما نحيدو الجليج وغادي نخسروا فيه بزاف قلنا حتى من بعد ونديروا ليه داك البابي بان ولا ما عرفتش سميتو اللي كيجي بيض وغليظ. هذاك هو اللي قلت غادي ندير ان شاء الله هنايا مع الطابله في البيض. المهم هنايا البنات عندي بلاصه ديال سالامونجي ان شاء الله باغا نبدل فيها بزاف د الحوايج. باغا نزيد فيها هكا دي بلونط محابق هكا باش تعطيها حياه وندير لها هذاك البابي اللي قلت لكم. وبالنسبه لهاد الطابله البنات ما كانتش بحال هكا. دابا نخلي لكم صندوق الوصف كيفاش بدلتها انا وراجلي كيفاش غيرنا الشكل ديالها. كانت عندي قديمه وكان اللون ديالها قهوي داك القهوي اللي بحال الاكاجو. المهم ما كانتش غتجيني نهائيا مع الكوزينه مع فيها البيض والاحمر. صافي وصوبناها حتى تشوفوا الفيديو في صندوق الوصف. ها هي الكوزينه كتجي على هذا الشكل. هنايا البنات في هاد الجهه دايره هذا الموبل هذا كنت خديته من مرجان. البنات حطيت كاع داكشي اللي كنستعمل يومي داكشي اللي كنحتاج بحال اتاي السنيده الشوفان الفطور بلاصه ديال الخبز. هادوك لي ماشين اللي كنخدم دائما. هادي شي من بيم وهادي حتى هي من بيم. بزاف الحوايج شارياهم من بيم. صافي تما دايره هادوك فيهم السكر وليتيزان واللويزه وهذا الدرا ديال القليه. وهنا بالنسبه للجليج البنات دايره هاد الجليج الابيض كيف كتشوفوا اللي فيه بحال التموجات بحال هكا. وهنا هاد الجليج هذا اللي كيجي على هاد الشكل. هاد الجليج هو اللي خارج دابا لا مود جديد. بالنسبه للثمن البنات صراحه هذا يمكن ب 70 درهم باش خديناه حيت ديال الطاليان كيكون شويه زيد في الثمن وكاين ميطاسيون ديالو الثاني كيكون رخص. المهم هذا يمكن خديناه ب 70 وهذا ب 80. هادشي الا بقيت عاقله حيت شحال هادي. المهم 70 درهم المترو وهذا ب 80 درهم المترو. درناه بحال هكا في هاد الدوره هادي بحال هكا وصافي ودرناه غير الوسط. وبالنسبه لهاد هذه ما شنو كيقولها السينتا يمكن هاد السينتا حتى هي يمكن شي 60 درهم ولا ما عقلتش ولا ما عقلت. المهم خديتها وتنادم معايا الحال حتى ركبناها وتنادم معايا الحال ما عجبتنيش. كانوا عاجبيني في الاول هذوك اللي مهرسين بحال هكا. وقال لي السيد لا ما تاخديهمش غيتوسخوا لك غادي يجمعوا لك الوسخ وصافي. المهم ما عرفتش واش هذه جات زوينه ولا لا حتى تقولوا لي. بالنسبه للزليج ديال الارض دايره هذا الزليج هذا ديال لي في باركي. صراحه ما ننصح به حتى شي وحده ديرو في الكوزينه ديالها فريمون كيشد الوسخ بزاف كيتوسخ.
وكيشد اي حاجه طاحت صافي كتشد في الارض. وصعيب في التجفاف البنات. خصك البرودوي ديالو بزاف د الحوايج كيمحن كيمحن كيمحن. ندمت حتى درتو. ننصحكم الا كنتو بغيتو فحال هاد لافي ديال باركي ديروا الجيرفليكس، حسن ليكم، ساهل في النيطواياج وساهل في بزاف د الحوايج. هذا حرش البنات فيه فحال واحد التموجات، انا غنوريكم ها نتوما فحال المويجات. واخا تضلي تغسلي فيها البنات وتجفي ديري ليه لي برودوي والو صعيب في الغسيل. هنايا البنات كتجي عندي الثلاجه، عندي هاد لا مارك ديال ال جي كبيره. كتجي هنا الثلاجه بحال هكا، كانت عندي حتى هي قديمه. وهاد البلاصه هادي باقا ما صوبتهاش، باغا ندير لها داك تيغوار اللي كيتجر هكا باش نحيد عليا الروينه اللي كاينه هنايا ونديرها هنا، وتجيني هكا براتيك فيها كاع داك المواد الغذائيه. وهنا كاين البلاكار. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني البلاكار واش الالومنيوم، لا البنات ماشي الومنيوم، هذا الام دي اف. صوبته في القريعه عند الناس اللي كيصوبوه في القريعه، راه كيصوبوه بثمن رخيص، ماشي عند الشركات اكيد كيصوبوه جديد وكيكون زوين ونقي وبزاف الحوايج. هذا حتى هو البنات ها نتوما راه جديد ونقي وزوين، ولكن كيكونوا فيه بحال هكا من الداخل كيكون بحال قلتوا العود ها نتوما مقشر شي شويه، ولكن الثمن رخيص. المهم المنظر من برا راه هو هذا، من الداخل انت وزهرك كيجي عندك فيه بحال هكا الضريبات، كيكون العود ديالو مسخ خاصك تمسحيه بجافيل، ولكن كيف قلت لكم المنظر كيبان زوين. بالنسبه للناس اللي باغيين يصوبوا شي حاجه زوينه وذوقهم شهوتهم فيها وما عندهمش الامكانيات، سيروا القريعه. راه ما يمكن خفت نكذب عليكم نقول لكم شحال المترو ما عقلتش. المهم البنات سولت راجلي قال لي ب1200 المترو. وهنا غادي نوريكم عنده هذيك التحل بحال هكا وكتسد بحال هكا، دايره هادو جوج بحال هكا. المهم هذا تقريبا ب 22000 ريال، ولا صوبتوه في الشركه اكيد غتصوبوه غالي. هنايا البنات دايره كاع داكشي اللي ما كنستعملش بحال الطناجر، بزاف د الحوايج اللي ما كتستعمليش كيكونوا هنايا فوق الثلاجه. هنايا غنوريكم هنا دايره غير لي طاس ودوك الزليف ديال الفلون ولي طاس اللي كنبغي نشرب القهوه حيت انا مدمنه على القهوه. وهنا هذا الشيء ديال الطبيصلات. انا ما عنديش بزاف الماعن، ما تضحكوش عليا، ما كنشريش الماعن، ما عنديش الماعن، ما عنديش. المهم ماشي ما عنديش معاهم، ولكن على قد جهدي. المهم تما طبيصلات صغار وصافي هادشي اللي كاين. نسدو هذا كيف شفتوا حتى هو فيه طبيصلات، ها هما طبيصلات صغيورين اللي كنستعمل يوميا. ما عنديش داكشي ديال الضياف وداكشي داكشي زوين وداكشي الواعر، عندي غير طبيصلات العاديين. وهنا في هاد الجهه دايره غير الكيسان البنات. هانتوما هادشي اللي عندي، ما عنديش زعما بزاف الماعن. ان شاء الله من هنا لقدام علاش لا نشريو الماعنات. وهنا دايره انا هنا دايره الميكروند. يلا علقوا لي راجلي صراحه كنت صيفطته باش يشري لي هذيك العلاقه اللي كتباع ما لقاهاش، وانا ما بغيتش نبقى حاطاها هكا في الارض. صافي مشى صاوب لي هاد الحديده عنده في الخدمه وعلقوا ليا وصافي. هنايا كتجي هاد اللعيبه ديال البان دومي، تما دايره البريزات ديال هاد الميكروند البان دومي وديال الثلاجه وديال هاد البوله هادي اللي باش كتساعدني هكا في التصوير كيبان لكم الضوء، حيت مني ما كتكون مطفيه. ها نتوما غتبان لكم الكوزينه مظلمه بحال هكا. صراحه عاوناتني في التصوير. بالنسبه لهادو كيجيوني بزاف الاسئله عليهم. هادو خديتهم ملياتهم، راه كاينه في عين الصباح حدا كيابي يمكن، حدا دفاع كيابي يمكن المهم حدا بريكوما وكيابي. شريتهم ب 75 درهم الوحده. صراحه حمقوني. شريتهم هما وشريت واحد الزليف ديالهم وواحد البلا فحال ديال الكراتان كبير حتى هو زوين صراحه. صحاح وزوينين، تقدري ديريهم في الكوزينه، ديريهم في الصالون ديالك، ديري فيهم لي كوكيز الشوكولا اللي بغيتو. المهم انا دايره فيهم السنيده، السكر العادي والسكر الصغيور، هادشي اللي دايره فيهم. هنايا كاينه البيتخا او العجانه ديالي اللي خديت اكيد حتى هي من بيم. سقات زوينه وحتى اللون ديالها جا فحال اللون ديال الكوزينه. غيبان لكم البنات الديفيرونس ديال اللون ما بين الومنيوم، هذا الومنيوم ماشي الام دي اف، وما بين الام دي اف، حيت راجلي دا الام دي اف المجر
قال لي بغينا فحال هاد اللون وهو دار لينا هاد اللون. دونك ملي جابو راجلي للدار حليناه لقيناه اللون مختلف. المهم معدين به وصافي. واش غادي ندير البنات؟ عرفتو ملي كيكون الراجل هو اللي كيمشي يتسخر وهذا ماشي بحال المراه كتبرقق كتشوف كتحل كتفلي عاد باش كتجيب الحاجه، ماشي بحال الرجاله صافي كيعطيوهم الحاجه كيتموا جايبينها. المهم كاين اختلاف في اللون. وقولوا لي البنات باغا نبدل اللون ديالهم حيت طلع لي في راسي باغا ندير الابيض، بغيت ندير كله ابيض، نشري هذاك البابي اللي كيلصق وبغيت نديرهم في البيض حتى تعطيوني رايكم واش يجيني البيض زوين ولا لا. صافي هنايا عندي الشرجم فيه دوك جوج محيبقات. بالنسبه لهاد الشبكه اللي بزاف كيسولني عليها شريتها من برنوس. بالنسبه لهاد الشبكه هذه كنت خديتها من برنوسي، خديتها يمكن 100 درهم. وهذه خديتها بوحدها، هذيك بوحدها وهذه بوحدها، هذه ب20 درهم باش خديتها. راه شحال هذه البنات خديتها قديمه. وبالنسبه للبنات كيقولوا لي واش زوينه ما كتصديش، زوينه صراحه ما صدات ليا ما حتى شي حاجه حيت مغلفه بهاد التغليفه هذه نوار. ولكن اللي ما عجبنيش دابا فيها كانت عندي في الكوزينه الاولى، دابا اللي ما عجبنيش فيها هو هاد دو طاج. ما بقيتش حامله، بغيت شي حاجه هكا تكون غير طاج واحد باش هكا ما تشدش ليا ليسباس في الكوزينه وتجي هكا متيوله وزوينه. حتى لا بغيت نحيدها نخبيها. دابا هذه اللي بغيت نحيدها خصني نفصلها كامله ونخبيها، ولا بغيت نستعملها خصني الجم يركبها ليا حيت صعيبه في التركيبه البنات، صعيبه بزاف البنات. غندوزو للجهه ديال البوطه اللي بزاف ما عجباتهمش، قالوا لي لا ما جاتش مزيانه. المهم انا النهار الاول فاش كنا كنبنيو بالزربه وكتعرفوا البني كياخذ الوقت والبنايه كيديروا اللي بغاو حتى الاخر نقول لكم الاخطاء اللي داروا ليا. المهم جات البوطه فحال هكا، بوطه صغيره عاديه تما حاطه دوك حدايا هكا المعلقات. وهذا هنايا البنات غادي تشوفوا كانوا هنا واحد التقيبات ديال هذا كنت دايراه فوق من البوطه ولكن ما كنتش دايره لاهوت. دونك ملي كنت كنطيب كلشي كان كيطلع وكان كيتوسخ ليا بزاف، حيدته درته فوق الثلاجه. قلت حتى من بعد وناخذ واحد يكون صغير نديرو تما ونشري ليه لاهوت نلصقها فيه باش يجي زوين. وهاد العلاقه هذه غير ديرها غير مؤقتا باش تقرب ليا هذوك القريعات اللي كنستخدم. بالنسبه لهادو البنات هادو بزاف كيقول لي حيديهم من حدا البوطه. انا البنات راه ما كنستخدمش ديك الجهه نهائيا، كنخدم بهذه الصغيره وفي الطياب كنخدم بالكبيره هذه. اما هاد الصغيره هذه ما كنخدمش بها، هذيك اللي هي حتى هي ما كنخدمش بها. دونك راه بعيد واخا تشوفوني حاطه الحاجه بحال هكا راه ما كنكونش مشعله هادوك الجوج نهائيا. بالنسبه لهادو راه باغا نشري لهم البنات هذيك من ايكيا ونلصقها سواء هنا اولا هنا ما عرفتش، المهم نلصقها في شي بلاصه من هاد البلايص وصافي. هذه هي كوزينتي. بالنسبه لهنايا البنات دايره هاد البلاصه درت فيها الفران. كيف كتعرفوا الفران كيدوخ المراه صراحه. انا مني صوب من الكوزينه كنقول فين غندير الفران فين غندير الفران فين غندير الفران. وانا نعطي مول الالومنيوم فكره، قلت ليه شوف صوب ليا البلاصه ديال الفران تحت من البوطه ودير ليا لتحت مجر كبير باش ندير فيه الطناجر. هو قال لي المجر ما غاديش يخدم لك، ديري بلاكار عادي هو اللي دايره فيه البنات، دايره فيه الكوكوط كلشي داكشي ديال الطناجر. وهذاك دايره فيه البريز ديال البوطه باش كتشعل صافي. وكنحط فيه الطاجين والمقالي. بالنسبه بزاف الناس كيسولوني على هذا الفران ديال ايتيمات. المهم خديته من برنوسي، كانوا جابوه في بيم وما بقاش، مشيت للبرنوسي لقيتو كيتباع ديال 50 ايترو. المهم حتى نغسلوه نقادو وندير لكم عليه شي فيديو واحد اخر. صافي كيجي هنايا عندي هذا كيف قلت لكم الومنيوم. صراحه ما عقلتش على الثمن شحال صوبنا الالومنيوم، صوبوا لنا واحد الدري هنايا. ندير هنا الطناجر الكاسرونات، هنايا دايره البطاطا وهادشي ديال الكوزينه والبانيوات، وهنا دايره الليغات وبلاصه ديال الميكات. المهم البنات هنايا عندي 3 المجيرات. المجر الاول شنو دايره فيه؟ دايره فيه غير المعالق والفرشيطات وهاد الطحانه داكشي اللي كنستعمل دائما ونماس. بالنسبه هذا الثاني دايره فيه اي حاجه ديال البلاستيك، هذوك السوبيرات وكلشي ديال البلاستيك. وهذا دايره فيه هذوك المقيلات اللي شريت من بيم وليمون ديال الكيك ديال بيم، حاطاهم بوحدهم هنا زعما مهليه فيهم.
شوفوا هنا البنات هاد البلاصه اللي ما كنحملش، هاد البلاصه صراحه ندمت حتى درتها هكا. كان يعني نديرها غير مجوره تجيني براتيك، حيت كيف قلت لكم الخطا اللي دار لينا البناي، دار لينا هاد البوطاجي كيف كتشوفوا راه عالي عالي بزاف البنات، وداروه ليا عريض عريض بزاف. هانتوما غيبان لكم عريض، هانتوما شوفوا يدي فين وشوفوا شحال ديال ليسباس، هانتوما يدي كامله ومازال باقي عليه سباس، دونك داروه ليا عريض. داكشي علاش كلا ليا من الكوزينه، جات الكوزينه شويه صغيره. في الاول بناو هما انا ما شفتوش حيت ما كندخلش عندهم، دونك داروه عريض بزاف. شحال نقول لكم فيه 70 ولا كتر يمكن 80. عرضوه ليا بزاف وتعصبت بزاف بزاف. علاش؟ حيت مني عرضوه جاني هنا هادشي هاد الدخله هادي جاتني عريضه بزاف، دونك ملي كنبغي ندخل لداخل خاصني ما هي وما لونها لداخل، كندير غير داكشي اللي ما كنهزش وما كرهتش انا اصلا نسدها نهائيا، ما تبقاش عندي، يبقى عندي غير هذا ليسباس هذا. وما كرهتش حتى هو نديرو غير مجوره. احسن حاجه البنات ديروا المجوره، ما ديروش بحال هكا. صراحه المجوره كيلعبوا دور زوين في الكوزينه احسن من البيبان بحال هكا. المهم الباب راه كيتسد راسو وصافي. هذه هي الكوزينه، سخفت بالهضره. المهم هذه هي الكوزينه ديالي. كيف قلت لكم باقا ما كملاتش حيت خاصنا بزاف ديال زاكسيسوار. خصني نصوب هاد اللعبه اللي قلت لكم، خصني نصوب اللعبه ديال العطريه. هنايا البنات باغا ندير كوان كافي، باغا نشري موبل نحطو هنايا، باغا ندير فيه العصاره ديال القهوه، وهنا باغا ندير هذوك ليطاجير هكا باش هكا كتعطي الكوزينه واحد الحياه. دابا راه كتبان لكم كوزينه زوينه ولكن مطفيه ما فيهاش حياه، عاديه كوزينه سامبل. بغيت ندخل فيها تحسينات ان شاء الله من هنا لقدام. وصافي كانت هذه الكوزينه. بالنسبه لهنا دايره هاد التريه هذه كانت في البيت الناس وبقات هنايا، ماشي مشكل. المهم البنات نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وعجبتكم الدوره في المطبخ وخديتوا افكار هكا. الا بغيتوا شي حاجه مازال تعرفوا عليها في المطبخ وما وريتهاش لكم اكيد وبغيتوا تعرفوها، خليوها لي في لي كومونتير ونخليكم نقول لكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم، تهلاو في ريوسكم وكنحماق عليكم بزاف.